السلام عليكم، ازيكم؟ كيراكم؟ واش راكم؟ الساعة نشوفوا طريق تاع مولودية توسع يعني نلعب مع شبيبة أنا. علاش هي شبيبة أنا؟ مع شبيبة الرجع، لكن الرجع دي تبع ولاية تيزي وزو، ماشي ولاية الجزائر. غير هكا الجمال. هيا ما كان رانا طريق تاعنا ها après نشوفو حالة كيفاش داير. كيما نقول لكم بلي ها ستاد طرق مازال الحال، مازال زوج شوية باش تبدا دخول إلى الملعب. واش علاش نتكلم déjà بالعربية؟ علاش عيني باش يفهمونا. عملية دخول البلاد لازم نروح قهوة ندخل السياحية. كيما على بالكم دخلنا تاع واحد المغربية في بجاية دي برينو التفاح ممتعة، ممتعة، مباراة ممتعة. دخلنا هذا الملعب المرة الثالثة هذا الموسم. وسلمى ولد حمد قدرة. السلام عليكم، أزول فلاون. اليوم لمعلومة فقط، كي يسجلوا هدف ولا كي يغنوا مانيش نصور الأنصار، parce que اليوم قاعد وين في ال couloir B وين كاين مجموعة التراس هذه كرانشيو. كي معلومة، كاع مجموعة تاع التراس ما يبغوش واحد يصور. حنا درنا احترام ليهم، ما صورناش الانصار، ما صورناش. هذه التراس كرانشيو كنت معاها في سنة 2018، دوكا مانيش معاهم، بالك عام الجاي نرجع ليهم. لو كان راني دوكا معاهم، لو كان déjà فيديو هادي نخبي وجهي. المهم هذا هو السبب مانيش ما نصورش الانصار في المدرجات couloir B، حتى ولا كنت في المدرجات الاخرين وين كاين فريمان ولا صادقينس ولا بربرزة، هكذا ندير، ما نصورهمش الانصار. حتى وين قادر نصور وين كاين gradins ما فيش اطرا. والسلام عليكم، سامحونا. وطلعنا للقسم الثاني، ان شاء الله مازال الخير قدام، دير في بالك هذا كلامي، في غادي نشوفوا العكسين، شي يا سبب على تعالي، لا يا في دالو حلف بيميت وين تلعب بالغد القادي، لا يا في دالو حلف بيميت وين تلعب بالغد القادي.